لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا ضاقة لنا به فاعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا فاعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم الحمد لله رب العالمين الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله حمدا طيبا مباركا فيه جميلا جزيلا كثيرا دائما بدوام ملك الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا هادينا إلى الله داعينا إلى الله شفيعنا عند الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم Allahümme ya alim ya halim ya Ali ya azim la ilahe illa ente ve la na'budu illa iyyak fa'fu anna ve afina ve tekabbel minna inneke entes semiyyul alim bu afat üzerimizden kalkması için memleketimizden bütün İslam aleminden defu olması için Medreselerimizde okunan e, evradi ve ezkari okuyorum. Onların duasını hep beraber yapacağız. Medreselerimizde okunan ezkâr ve evratlar şunlardır: 5 Hatmi şerif okunmuş, 1 milyon 840 bin dört yüz. 39 bin salavat-ı şerifeler okunmuş. 418 bin 418 bin 645 ı şerif okunmuş. 13 bin La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minel zalimi